السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. والنهاردة هنعرف باستخدام قانون واحد فقط، قانون واحد فقط مذهل هنقدر نستطيع إن احنا نحل 7 أنواع من المسائل اللفظية المتعددة. وهذه هي آخر نوع من أنواع المسائل اللفظية، تابعوني من أول الحلقة لآخرها. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على مسائل اللفظية وحل المسائل اللفظية يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان المسائل اللفظية. نبدأ الفكرة والطريقة. هنبدأ هنا بأول نوع من المسائل وهو عدد المصافحات بين عدد N شخص. يعني لما يقول لي مثلا يعني أي عدد مهما كان، احسب عدد المصافحات بين 23 شخص في مناسبة ما. ممكن العدد ده بيتغير، بيبقى 40 50 100 أيا كان العدد N، فإذا هو بيتغير. فإزاي إن احنا هنستخدم القانون؟ أولا القانون هو عبارة عن إيه؟ N في N ناقص 1 على 2. ان دي عبارة عن العدد اللي بعته لي، يبقى ان دي هي عبارة عن ايه؟ العدد اللي موجود معانا. فبالتالي هيكون معانا عدد المصافحات هنا هتساوي، يبقى هنا عدد المصافحات هتساوي. طبعا القانون معانا ان اللي هو 23 اهو، 23 في ان ناقص 1، يعني تنقص من 23 واحد يكون معاك 22. هنقسم على كام؟ هنقسم على 2. طيب لما نقسم هنا على الاتنين هيكون معانا هنا على الاتنين فيها الواحد وهنا 11، وهنا هتقابلني 11 في 23. وهنبتدي ان احنا نتعلم مهارة اسمها او نتذكر مهارة الضرب في 11. مهارة الضرب في 11 بتكون ازاي؟ يعني عدد زي اللي موجود معايا ده 23، انا عايز اضربه في 11. العددين هنا بنكتبهم بس بنفرق، بنترك بينهم مسافة، هنا 3 هنا 2. وبعد كده بنعمل عملية ايه؟ بنعمل عملية جمع للعددين، 2 و3 كام؟ 5. طيب افرض كان في اكتر من 3 ارقام، يعني 3 ارقام 4 5 10 ايا كان انواع الاعداد انت معاك مفيش اي مشكلة. يعني عدد زي ده 362، عايزين ان احنا نضرب اول عدد واخر عدد نضعهم كما هما ونترك بينهم مسافة ونعمل عملية ايه؟ الجمع المتكرر. هنا 2 و6 8، ثم بعد ذلك نجمع الستة وتلاتة بتكون الناتج 9. يبقى إذا بالنسبة للمسألة بتاعتنا هنا كان الناتج بتاعنا هنا كام؟ 253 مصافحة. نشوف النوع التاني. النوع الثاني عبارة عن عدد الوصلات بين عدد N من أجهزة الحاسوب في معمل الحاسب الآلي. يعني مسألة زي اللي معانا دي بتقول لي احسب عدد الوصلات بين عدد 25 جهاز حاسوب في معمل الحاسب الآلي. طبعا هنا يبقى عدد الوصلات هنستخدم القانون بتاعنا بتساوي طبعا اللي انت عارفه أو كتبناه، اللي هو N في N ناقص 1 على مين؟ على الاتنين. وطبعا دي هي بتكون ال N، فبالتالي هيكون معايا هنا ال N اللي هي 25 هنضربها نقص بال 25 واحد نضربها في 24 على الاتنين، ونبدأ عملية الاختصارات بتاعتنا. هنا على الاتنين فيها الواحد وهنا على الاتنين فيها الاتناشر، أصبح معاك 12 في 25. وهنا هنبتدي إن احنا ناخد هنا مهارة الضرب في 25. ازاي ان احنا نقدر نضرب اي عدد في 25 بسهولة جدا؟ يعني هنا ال25 عايزين نضربها هنا في كام؟ في ال12. نضربها في 12 اللي هو العدد اللي موجود معايا ده. فبالتالي هنعمل ايه؟ هنجيب ربع العدد، نوجد ايه؟ ربع العدد. يعني ايه ربع العدد؟ نقسمه على 4 يكون الناتج كام؟ الناتج هنا هيكون معاك 3 اهو. طيب وبعد كده نعمل ايه؟ نضيف صفرين. ضفت صفرين يعني معناها ضربته في ايه؟ في 100. طب نشوف مثال آخر عشان نتأكد برضو من المسألة. يعني عندنا هنا ال25 عايزين نضربها في 48. بنعمل ايه؟ بنوجد، بنقسمه على الأربعة يعني ربع العدد هنا
4 على 4 هنا 1، 8 على 4 2، وبعد كده نعمل ايه؟ نضرب في 100 يعني نضيف ايه؟ صفرين، يعني ضربناها بعد كده في 100. نرجع لموضوعنا، يبقى هنا الناتج بتاعنا هيكون كام معايا؟ هنا هيكون معايا 300 ايه؟ وصلة. نشوف النوع التاني. النوع الثالث عبارة عن عدد القطع المستقيمة الواصلة بين عدد n من نقطة في مستوى. يعني عندنا مجموعة من النقاط هنا زي المسألة الموجودة دي، بتقول احسب عدد القطع المستقيمة التي تصل بين 7 نقاط مرسومة في مستوى. يعني عايزين نعرف عدد القطع المستقيمة كام. ده طبعا هيكون ايه؟ هو معايا ده n. طبعا يبقى القانون بتاعنا كان ال n في n ناقص 1 على الاتنين. يبقى هنا هيكون معانا عدد القطع، هو بيقول لي هنا احسب عدد القطع، يبقى عدد القطع بيساوي، هنا هيكون معانا n اللي هي 7 في n ناقص 1 اللي هي 6 على كام؟ على الاتنين. طبعا لما نيجي نختصر على الاتنين، هنا في الواحد وهنا على الاتنين 3، يبقى 3 في 7 بكام؟ ب21 قطعة. نشوف النوع الرابع. النوع الرابع بيحسب عدد الزوايا المحصورة بين n قطعة مستقيمة. يعني عدد قطع مستقيمة موجودة هنا زي كده، المسألة بتقول احسب عدد الزوايا المحصورة بين 5 قطع. هنا 5 قطع، ده 1 2 3 4 5 قطع، فعايز يعرف عدد الزوايا كام زاوية موجودة. طبعا هنا دي n هنا 5، يبقى هنا عدد الزوايا بيساوي، عندك هنا ان اللي هي 5 في 5 ناقص 1 يعني الأربعة على كام؟ على الاتنين. نختصر طبعا على الاتنين، هنا يكون 1 وعلى الاتنين هنا يكون 2 في 5 يكون معايا 10 ايه؟ زاوية. النوع الخامس حساب عدد المثلثات المحصورة بين n قطعة ايه؟ مستقيمة تنطلق من نقطة واحدة ومستقيم معلوم. زي ما احنا شايفين امامنا بيقول لي احسب عدد المثلثات في الشكل المقابل. الحقيقة هي تعتمد على القانون ده، وايضا في طريقة اخرى هنعرفها مع بعض ايضا. الطريقة اللي بتعتمد على القانون طبعا هنا انت لازم ان انت في المثلث ده تعمل ايه؟ هنا بتكون بتعرف عدد الأضلاع اللي موجودة معاك. هنا كام ضلع؟ ده 1 هنا 2 3 4 5 أضلاع، يعني إن ده هتكون عبارة عن كام؟ 5. يبقى إن هنا 5، يبقى هيكون هنا عدد المثلثات بيساوي، هنا هنقول له عدد المثلثات بيساوي 5 في 5 ناقص 1 يعني 4 على كام؟ على الاتنين. ونبتدي ان احنا نختصر على الاتنين، هنا في الواحد وهنا في الاتنين، 2 في 5 بكام؟ 10 ايه؟ مثلثات. طب ايه الطريقة التانية؟ الطريقة التانية ان احنا بنرقم المثلثات، هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4، ونعمل عملية ايه؟ ناخدهم ونجمعهم، 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4، ونجمعهم هنلاقي الناتج طلع معايا كام؟ 10. هذه طريقة أخرى. نشوف النوع اللي بعد كده السادس. النوع السادس بيقول لي هنا عشان هنعرف منه عدد المباريات اللي بيلعبها إني لاعب، عدد لاعبين أيا كان العدد. زي المسألة اللي موجودة معانا هنا، بتقول لي احسب عدد المباريات بين 7 لاعبين في تنس الطاولة على أن يلعب كل لاعب مباراة واحدة مع باقي اللاعبين. يبقى لازم تكون إيه؟ مباراة واحدة بس. يبقى هنا دي إن، يبقى هنا بيقول لي عدد المباريات، يبقى عدد المباريات بتساوي إن في إن ناقص 1، يبقى إن هنا اللي هي 7 في إن ناقص 1 اللي هي 6 على الاتنين بتساوي. طبعا نختصر هنا على الاتنين يكون 1 على الاتنين هنا 3، 3 في 7 يكون الناتج 21 ايه؟ 21 مباراة. نشوف النوع السابع والأخير. النوع السابع هنا بيبتدي نعرف منه عدد نقاط تقاطع إن مستقيم تتقاطع داخل دائرة يقطع كل منهما الآخر. يعني هنا احسب عدد نقاط التقاطع بين 4 مستقيمات تتقاطع داخل دائرة على أن يقطع كل مستقيم الآخرين، ومن ثم أوجد عدد مناطق التقاطع. يعني عايز ده مطلوب آخر. يعني الأول هنجيب إيه؟ الأول هنوجد هنا عدد نقاط التقاطع. يبقى عدد هنا نقاط التقاطع طبعا باستخدام القانون اللي قلنا عليه. يبقى 4 في 4 ناقص 1 اللي هي 3 على كام؟ على الاتنين. 4 في 3 ب 12 على الاتنين، يعني هيكون على طول 6 ايه؟ 6 نقاط. طب هو مش عايز كده كمان، ده عايز حاجة تانية، اوجد عدد مناطق التقاطع.
وهنا عدد مناطق التقاطع بتساوي عدد نقاط التقاطع زائد ايه؟ زائد ان زائد 1. يبقى هنا عدد نقاط التقاطع اللي احنا جبناها ب6 زائد الان كانت 4 زود عليها 1 يبقى كام؟ 5. يبقى هيساوي كله اجمالي هيكون كام؟ بيساوي 11 منطقة. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.